وصن الروح عن هم التجاري وأمحلنا فما سحت زمانا وما أصغت لأنات الضفاف وأصوات الأيام واليتامى وشكوى الناس من جور الجفاف أظلت والعجيب لما أظلت ومن يدعو لمدخوم عوافي أطالت من سواد الليل ركنا تغطي الفجر ثالثة الأثاث وما منها خلاص ليت عمري تصدع إذ رأى ما كان خافي فعنها قد روت بالحب ألف وإلف الناس في ليل التصافي يسامر في سواد الليل نجما يرى فيه الهوى والود صافي وما يدري وقد مرت ليال ملاها من دواعي الشوق شافي فهل يستطيع أن يجزيك حقا وهل يجزيك مضطرب القوافي فكم أشبعت من ظلم وجور وكم أرويت من سم زعاف وكم أرسيت وسط الرمل دارا وكم أترعت من حر الفياف وكنا ليس يرضينا كثير وأصبحنا نطمع بالكفاف وأطعمنا على مضض سقاما وأسقينا كمعتكر السلاف تزيد حوالك الأيام سوءا كأن الهم يسعده التشافي ويضع في قديد الصخر جرحا يصارع نحو مكنون الشغاف تعودنا ومن يعتاد ظلما كمن يحتاج يوما للرعاف فضبع الشر قرت في بلادي ولم يؤذن لها بالانصراف حروفي أحجمت عن كل وصف وشاردها ينادي لا تخافي هل أمي أحضني للدار ركنا فركن البيت يحضن من يوافي لنا في الكون نعمة الدار أنت ونعم الناس يجمعنا التصافي فبيت العز ثبت مستقر وبيت الرمل قطعا لانجراف وتعوي الريح في أركان خرب وتمطر مربعا طيب المرافي وقفت أناشد الأركان صوتا وأوقظ منهم من كان غافي أناجيهم وأرجو الدار عونا لعل الدار تسكن الارتجاف أعيد بعض مجد الأمس إني لمجد الأمس مشتاق الخوافي لمجد الأمس مشتاق